بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم البنات في القناة نتاعي Cuisine DZ Plus. ان شاء الله يا ربي تلقاكم la vidéo نتاعي وانتم في احسن احوالكم يا رب. كالعادة كما عودتكم دائما بالوصفات الخفيفة ظريفة واللي ما تشدش بزاف الوقت. اليوم راني جبت لكم هذا الساندويتشات الخفاف ظراف ويوجدوا في وقت قصير وبمقادير جد بسيطة. نبداو مباشرة في الوصفة. شوفوا هنايا في مقلة درت كمية تاع زيت، درت حبه تاع بصل مسكرفجه ولا مرابيه كما تحبوه. هنا نص صدر تاع دجاج رحيته في ال hachoir. نتوما ديروا الكمية على حساب افراد العائلة تاعكم. هاد الساندويتشات يجوا بزاف خفاف وبزاف يعني ما يشدوش الوقت، surtout الا كنتو خارجين رايحين للبحر ولا رايحين كاش خرجه pique-nique ولا تقدروا ديروهم ليه ليه يوجدوا. هنا شوفوا درت الملح، درت الفلفل الكحل، درت الكوري ودرت توابل الدجاج، توابل كما تحبوا نتوما ديروا. درت شوية فلفل عكري، وهنا درت زوج سنات كبار تاع ثوم، نتوما لا كانوا صغار ديروا 4 ولا 5. الدجاج يحب الثوم، تحبوا تزيدوا ديروا الموطارد تزيدوا، انا درت هذا واش درت. وتطيبوهم مليح. هنا شوفوا كي تكتلوا لكم هكا ما كاش مشكل، عاودوا فتحوهم هكا بالفرشيطه ولا بالمغرف حتى وين يطيبوا لكم، يولوا لكم هكا يعني كما راكم تشوفوا فيهم هكا مفتين. نحبوهم هكا لازم يكونوا حتى وين يطيبوا لكم كما راكم تشوفوا فيهم هكا ينشفوا يعني يتحمروا bien. في نفس المقله فرغت هذاك الدجاج وحكمت، كانت عندي نص علبة تاع crème fraîche ولا قيس كاس ولا، وزدت لها نص كاس تاع حليب، ودرت 4 حبات تاع فروماج. تقدروا تبدلوا تاع ال portion هذا الفرماج، ولا ديروا الفرماج تاع البيدون ولا اي نوعية تاع فرماج كيما la crème fraîche. تقدروا ديروا غير الحليب برك وتكثروا شوية في الفرماج. درت شوية ملح، شوية فلفل الكحل، ونحلو كامل هذاك الفرماج في هذاك la crème fraîche ولا في الحليب ولا حتى وين يذوبوا كامل كيما راكم تشوفوا فيهم يولوا هكا، حتى وين تغلي. كي تغلي نطفوا عليها. هنا شوفوا حكمت هذا ال pain de mie، نتوما اي نوعية تاع pain de mie ديروا، واش كاين تاع الشوفان، كاين تاع الخبز تاع الدقيق الكامل، كاين بزاف انواع، يعني نتوما واش تحبوا. هنا حكمت هذيك la sauce وهي سخونة هكاك، تفرغيها فوق هذوك les carrés تاعكم تاع ال pain de mie باش تشربها لكم يجيكم les sandwichs تاعكم يجوا طرايه وما يجوش ناشفين ويابسين. كما راكم تشوفوا ديروا يعني كمية مليحة. وحكمت هذاك الدجاج تاعنا اللي طيبناه، نديروا كمية يعني مليحة في الوسط كما راكم تشوفوا فيها هكا. تقدروا تزيدوا ثاني la sauce tomate ولا تغيروا كامل، ديروا في بلاصة هذيك la sauce fromagère ديروا sauce tomate، ولا ديروهم في زوج، يجوكم في كلتا الحالتين يجوا بنان. تحبي تزيدي معاها هكا وتزيدي معاها sauce tomate زيدي. هنا شوفوا كامل حطيت فيهم هذاك ال poulet. تقدري ديري ثاني viande hachée، تقدري ديريه ثاني يجيك بزاف بنين، ولا ديري thon، thon ثاني يجي بنين. ومن بعد هنايا حكمت fromage râpé، اي نوعية عندك ديري fromage râpé ولا ديري هذاك les carrés تاع les sandwichs اللي يديروه في les hamburgers وكامل، تقدري ديريهم في الوسط باش يلصق لك هذا الساندويتش تاعك. ومن بعد تحكمي des morceaux واحد اخرين من ال pain de mie هذا تاعك وديري واحد اخرين فوق كل وحده، تغطيها بوحده، وتزيدي تعاودي نفس العمليه، ديري هذيك la sauce تاع الفرماج اللي خدمناها باش يجي. قلت لكم toujours لازم ديروا هذه العملية باش يجي الساندويتش تاعكم شماخ وما يجيش ناشف. تقدروا تزيدوا ثاني، قلت لكم تزيدوا ديروا sauce tomate ثاني تجي بنينه. اي sauce tomate اللي نديروا بها البيتزا تكون bien sûr تكون مطيبينها بزعترها والرند والثوم، تجي بزاف بنينه. شوفوا كي تكون la sauce هذيك سخونة راح هذاك الخبز تاعك راح يتشربها. ودرت شوية ال poulet haché هذاك اللي طيبناه، زدت، ما تكثروش من الفوق بزاف، ديروا غير شوية، ونديروا ال fromage râpé من الفوق، وهكا يكونوا واجدين. نديروهم ندخلوهم لل four غير يذوب شوية هذاك الفرماج برك باش يلصقوا في بعضهم بعض، وراهم واجدين كما راكم تشوفوا. انا شبحتهم بحبيبه تاع زيتون خضر، تقدروا ديروا زيتون خضر، تقدروا ديروا معدنوس، واش كان عندكم، يعني التزيين يبقى دائما اختياري. انا هذا واش كان عندي درتو. وشوفوا كيفاش يجوا هذوك les sandwichs، يجوا قمة. وروعه في البنه. غير جربوهم ماكمش رايحين تندموا. هكا ما توجدي عجينه، ما تسناها تخمر ما والو، اشريهم وراح يديروا لك كمية لاباس بها ويجوا بزاف بزاف بنان. شوفوا نقسموا حبه كالعادة، يعني باش نشوفوها كيفاش تجي لداخل. شوفوا كيفاش تجي مفرمجه، تجي بنينه، تجي طرية ومشمخه ثاني، ما يجيش داك الساندويتش اللي يجي ناشف. شوفوا كيفاش تجي من الداخل. اكيد العائلة تاعكم راح تعجبهم، و surtout الاطفال يحبوا بزاف هاد الانواع تاع المملحات وتاع les sandwichs. كما تقدروا ترافقوا معاهم في الدار، ديروا معاهم la soupe ولا اي حاجة. شوفوا كيفاش يجوا طرايه، يجوا بزاف بزاف بنان، غير جربوهم ماكمش رايحين تندموا عليهم. الى هذا نقول لكم ان شاء الله تعجبكم الوصفة تاع اليوم، واذا عجبتكم ما تنساوش j'aime و partage la vidéo باش يوصل لاكبر نسبه تاع المشاهدين، وباش يعني يطلع la vidéo. بهذا نقول لكم تهلاو في رواحكم، الى فرصة اخرى وفيديو اخر نقول لكم الى اللقاء.